السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نبداو بالإيكونوميتري. et justement la première chapitre ديال الموديل دو ريغريسيون سامبل. دونك إلا جينا نشوفو في هاد الكلمة ديال الإيكونوميتري، يعني هاد المادة هادي غادي نلقاوها كتكون من إيكونومي و ميتريك. هذا يعني أنه هاد المادة هادي signifie qu'il mesure de l'économie، يعني أن ليكونوميتري هو فيها كنحسبو ليكونومي بواحد لونسومبل دي ميثود ستاتيستيك. مزيان، دونك دابا نبداو بلا بروميير شابيتر ديال الموديل دو ريغريسيون سامبل. Alors هاد لو موديل دو ريغريسيون سامبل peut s'écrire sous la forme suivante. عندنا YT qui égale alpha plus bêta xt plus epsilon t. alpha و بيتا هادو كيتسماو لي بارامتر ديال هاد لو موديل هذا. alors YT كيتسمى لا فاريابل à expliquer و xt كيتسمى لا فاريابل اكسبليكاتيف و epsilon t كيتسمى لنا هنايا في هاد الموديل هو ليغور. الوغ هاد لو موديل هذا كيتجلى في هاد الفورمول هادي. دونك ندوزو لواحد التمرين، واحد البيتيت اكزرسيس باش تفهمو مزيان. والتمرين كالتالي. alors on s'intéresse dans un secteur de production à la relation entre les bénéfices réalisés par les entreprises YT. هذا هو YT، هاد لا لين ديال YT اللي هما قلنا البينيفيس et le budget annuel qu'elle consacre à la publicité XT. عندنا هذا XT و N هنايا هي 10. دابا قالك on admet l'existence d'une relation linéaire de la forme YT qui égale B plus AXT plus epsilon T. Calculer les estimations des coefficients A et B. alors خصنا هنايا نحسبو A et B اللي عندنا في الموديل وهي ديك ألفا و بيتا. مزيان، عندنا هي هادي. alors حنا هنايا خصنا نحسبو هاد ألفا، وهاد بيتا. دونك l'estimation ديال ألفا و بيتا بلا ما ندير لهم ليستيماسيون ديالهم، انا عندي الفورمول ديالها مصوبه ناضيه. الوغ عندنا ليستيماسيون ديال بيتا كتساوي لنا لا صوم ديال اكس y اي ناقص ان اكس بار y بار سور لا صوم ديال اكس اي او كاري ناقص ان اكس بار او كاري. وعندنا ألفا كتساوي y بار موان بيتا x بار. وهما عطاونا في l'exercice عطاونا لي زيكس. فين هما لي زيكس؟ هما لي بينيفيس هادو y وهادو لي زيكس. ما علينا حنايا الا نحسبو باش نلقاو بيتا خصنا نحسبو لا صوم د اكس y اي و لا صوم د اكس اي او كاري، ونحسبو ان ونحسبو اكس بار و y بار. الوغ نحسبو هادشي من خلال واحد الجدول يرسموه. الوغ عندنا لي زيكس اي ولاو بيان لي زيكس تي 15 8 36 اكسيتيرا 48 43 77. جبناو من هنا ليكزارسيس. هادو هما لي زيكس اي وهادو لي زي y اي. الوغ عطينا لا صوم. انا غير درت نقاطي هنا تتحسبوهم الا بغيتو. لا صوم دو اكس عندنا 223، لا صوم دو y عندنا 611. الوغ الا جينا نشوفو الفورمول ديالنا غادي نلقاو لا صوم x y
دونك خصنا ناخدو الكولون ديال اكس و ايكغيك. 15 نضربوها في 48 نحطوها هنايا، 8 مضروبة في 43 نحطوها هنايا، و تنحسبو كلشي و غنديرو ناخدو لا صوم ديالهم وحنا حصلنا على لا صوم اكس ايكغيك. اذا ناقص ان اكس بار ايكغيك بار ان ديجا عطاوها لنا اولا حنا نحسبوها اللي هي 10. 1 2 3 4 5 6 7 10. الوغ ان عندنا هي 10 و اكس بار كتساوي 1 على n في لا somme de xi. الوغ غنحسبو لا somme ديال xi و غنضربوه في 1 و نقسموه على 10 غادي يعطينا x بار، وكذلك y بار اللي كتساوي 1 على n fois la somme y i. غادي نحصلو تو سامبلومون على x بار و y بار. و نفس الشيء بالنسبة لا somme xi au carré و x بار au carré. و بهاد الطريقة غادي نحصلو على بيتا. ندوزو دابا لألفا. ألفا ليستيماسيون د ألفا هي y بار موان بيتا x بار. ألوغ y بار اللي حسبناها من خلال هاد الفورمولا هادي و x بار نيت، و غادي بيتا غنكونو ديجا حسبناها و غادي نخرجو ألفا ديالنا. أنا ديجا حسبتهم، خرجت لي ألفا كتساوي 1.33 بيتا خرجت لي 30.72. إذا دابا حسبنا ألفا و بيتا، ندوزو للسؤال الثاني. قالوا لنا calculer R, le coefficient de corrélation linéaire entre X et Y. Alors عندنا R كيساوي لنا covariance ديال X Y sur sigma de X fois sigma de Y. Alors, covariance de X, non, covariance de X, Y, كتساوي la somme de X T bien XI fois YI moins N X bar fois Y bar sur sigma X fois sigma Y li la variance de X fois la variance de Y. Plutôt la racine de la variance de X fois la racine de la variance de Y. Alors, la racine de xt, plutôt la somme de xt moins x bar au carré fois la somme et la racine de la somme de y t
moins x, ou plutôt y, bar au carré. هادي تي تتلا تي إي إي غادي كنمشي بعض المرات كنقول لكم تي وبعض المرات إي راهما بحال بحال. ألوغ عندنا إغ كتساوي لا سوم ديال إكس إي فوا إيكغيك إي موان إن إكس بار إيكغيك بار على لا راسين ديال لا سوم إكس إي موان إكس بار أو كاري فوا لا راسين دو لا سوم إكس لا سوم ديال إيكغيك إي فوا موان إيكغيك بار أو كاري. إذا غادي من خلال الجدول غادي ناخدو لا سوم ديال إكس إيكغيك اللي نخرجوهم من الجدول ناقص ان اللي هي 10 اكس بار إغريك بار نخرجوهم. الوغ لا سوم ديال اكس اي موان اكس بار او كاري هي la somme de xt ou bien xi au carré moins n x bar au carré. alors هذه هي هذه نيت غير هنايا نديرو لها لا راسين ونفس الشيء لا سوم ديال y اي موان y بار او كاري.